Hello، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم بلعبة PUBG Mobile، واليوم ان شاء الله راح نلعب room ثلاث بنات ضد ثلاث ولد، ونشوف من يفوز، البنات او الولد. بلا ما اطول عليكم، خلينا نبدأ المقطع ويلا نبلش. بس اكو خبر حزين. البوبجي راح تنحظر بالعراق بعد أقل من كم يوم. ليش؟ ليش؟ ما فكرتوا فينا؟ احنا وين نروح؟ وين نروح؟ ليش؟ ليش؟ ويلا نقول بسم الله ونبدأ ال room. من تتوقعون يفوز؟ اكيد احنا، اكيد احنا. يلا بسم الله. يلا قولوا له sniper. هسه يقولوا لي انت جايبة 3 نوبات وكذا عمود تفوزين. لا، شوف حساباتهم كلهم نصهم كونكرات. تعرفون اني صار لي، الله لا يكذبني، استغفر الله استغفر الله، يعني الله لا يكذبني، تقريبا صار لي 20 سنة ألعب بوبجي وما وصلت conqueror. مو لأن يعني أني ما أقدر أوصل conqueror، لا أقدر أوصل أني يعني، بس ما أدري يعني. خلونا يا الفيديو أهم شي. يلا هسه طبعا ال room sniper. أكثر شي إحنا نعرف نلعب sniper، لأن سلاح شوية سلاح يضوج، لأن فريمات تختلف. ابلع والله حرام. ليش؟ شلك شي باع هذا، باع هذا. Watch out. اعتقد هذا قتلني قبل شوية وراح يقتلني مرة ثانية. تخسي. Watch out. طبعا انا اكره اعطيهم مجال، هاي سوالفي ما ابطلها. قلت بعد ما اعطيهم مجال يعني صدق بعد ما اطلع. شلك شي. تعال تعال تعال. رقم 3 ليش مقتلكم؟ صدق تحجين ودا اسوي بيهم لقطات قدام المتابعين. ما شاء الله. Watch out. يعني طبعا صاير الا طلقتين يلا الواحد يموت، دا كلش اتنرفز كلش. باع باع قرودة قرودة ما شاء الله. هاي المن ضربت لك؟ جوني طاوة، جوني طاوة. بنات بنات بنات. Watch out. جوني طاوة. هسه هذا الشوطو من الروم، بعد ما تجيبون الروم. شلكت شنو يلعبون طاولة؟ شنو الكلاوات هاي؟ بس خليه يطلع قدامي. يلا رقم 3. شلك شي. دقت لي رقم 3، دقت لي يعني إلا أنا قتله. خسي خسي تقتل أختي. خسي. طبعا اللي يسأل ليش هسه متت، يعني أني طيت الكل، أني غالبا ما يصيحوا لي، روان الكريمة، لأن أتصدق وأعطي كلات، فنعم. Watch out. On my way. عندي صفة الكرم والعطاء والمرونة والمروءة، لأن دائما أعطي كلات لأعدائي في سبيل ما يضوجون إذا قتلتهم. يلا شقد عارض موت. الله والشكر، استغفر الله والشكر. راح نخسر. راح نخسر طبعا. اذا خسرنا الدنيا افلش. شنو bot؟ شو خسر؟ انا عمره حياتي ما خسرت، عمره حياتي ما انقتلت. هسه بس بقى هذا واقف وين؟ تستوي فوق. هم دمي، هم دمي. Watch out! هذا جاني طاوة، هذا والله مصدق نفسه. Marked a location. انا اعلمكم هسه بعد اضاءة حركتها من العصبية. Watch out! شيلك. تعال تلاخ، تعال التلاخ. Marked a location. ابلع. Spree for the red team! راح نخسر طبعا. شيلك. Headshot. Just been terminated! Watch out! يلا بالعافية عليك. هاي شنو هاي؟ هاي من الصدمة قمت ما أعرف شو أسوي. ما شاء الله headshot. ابلع. شلون ابلع. Half of the match is over. ابلع. Red team is in the lead. شي امشي. Reloading! يعني ادري هذا مو، ما ادري شلون رمى هذا. كل شيء. يلا تقدمنا تقدمنا تقدمنا. تعال تعال. شلون تقتلني طاوة؟ شلون نعلع على صفحتك. Watch out! انت شعليك؟ Killing spree for the blue team! يلا يلا فزنا فزنا فزنا. Blue team has just been put to an end. Watch out! وينهم؟ ابلع. وينهم؟ ابلع. ابلع. شنو؟ يعني ما حد سلك ديني غير هاي كلوب. Watch out! Marked a location. Great. You're about to win. تعال ابو الاحمر تعال. دي يلا ارجع من ما جيت. بس لا، أوه، الله، rush rush حق ال room الجاي rush. room الجاي rush. I need a حتى weapon. يخبزونه مو؟ ابلع. لا راح اموت. 5 علي ابو هذا جاي يطوه. حنفوز على عناد المضغوطين. Watch out! ابلع ابلع. يلا عاد. استغفر الله، يعني الا نقطة، الا نقطة وتجي بي الطلقة. اخر كلالية، اخر كلالية. Watch out! اني اخر كل، اني اخر كل، اني اخر كل، اني اخر كل. Team victory. لك بابا تونا تحدي ما تقولوا لي. لك بابا، لك بابا. امشوا روحوا نزلوا Clash Royale، امشوا روحوا نزلوا PUBG Lite. صدق كذب علينا مملينا، حتى ثلج قلينا. للأسف شباب، فريق الشباب هم اللي خسروا طبعا لأن هم بوتات. و yes للأسف راح أقدم اعتذاري للشباب لأن فزناهم، أعتذر لأن فزناكم طبعا، بس شو نسوي يعني، القوة أتمنى عجبكم الفيديو شباب. طبعا كان ال room للونسة، لا حد ياخذها جدية وما أدري شنو. أعرف التعليقات هسه كلها راح تقولي تعالوا room تعالوا room ما أدري شنو. طبعا احنا فزنا يعني، فزنا وعلى عناد المضغوطين. وطبعا ال room اصلا الفيديو كله كان للونسة، فاتمنى يعجبكم. اذا عجبكم خلوا like، واذا ما عجبكم خلوا like، واعطوني فيديوهات للافكار الجاية، اعطوني افكار للفيديوهات الجاية. ايه، المهم yes، see you on the next video.